محضرة الجميع مرحبا بكم في دبي. تشير الساعة الآن إلى الساعة 4 عصرا و25 دقيقة حسب التوقيت المحلي، ويعتبر درجة حرارة هواء في الخارج 25 درجة مئوية. فلا سلامتكم وسلامة الآخرين، رجاء البقاء جالسين مقاعدكم قائمة مربوطة لحين توقف الطائرة بشكل نهائي وإطفاء إشارة تحديد البقاعات. يرجى الانتباه عند الخزائن العلوية ذلك الاحتمال تحرك أبجع في اليد الرحلة التي سقوطها تتسبب في حدوث إصابات عند الطائرة. أرجو التأكد على